سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. الفيديو تاع اليوم جبت لكم تصديرة اختي بالتفصيل. رحت درت لكم عرس صغير في الدار، نضت لبستها باه هادو كامل تشوفوا وتهزوا افكار. تبعوا الفيديو الاخير راح يعجبكم بزاف. حبيبات قلبي اللي مازالت ما تزوجتش ونقول لك ان شاء الله تلقاي الانسان المناسب اللي كيما انت حابته، واللي مزوجه نقول لك ربي يهنيك ان شاء الله مع راجلك. ما تزربوش البنات على جالة الزواج، مش كي توصلوا العمر par exemple 28 25 26 تقولي اه c'est bon لازمني نتزوج. براحتكم، ابقاو ادعيوا ربي حتى يبعث لكم الانسان اللي كما حابين، parce que الزواج ماهوش تصديره وماهوش عرس، الزواج هي حياة كاملة، سما لازمك تخيري الانسان المناسب. نبداو باول تصديره اللي هي القندوره البيضاء. شوفوا تهبل البنات، انا تعجبني قندوره اختي. انا يعني جاية هزه صحتي عليها وقصيره، هي جاتها قد قد. شوفوها خيرتها في les perles تاعها وكامل في ال vert وال nude. صورت لكم ب les détails باه تهزوا افكار، وكل ولاية والعادات والتقاليد تاعها. انا اختي ما كثرتش في التصديره، دارت القندوره البيضاء والكراكو والقفطان والتونسي وحنات بالقطيفه. خليو لي في les commentaires est-ce que عجبتكم ولا لا لا، وخليو لي تاني في les commentaires لا كان تحبوا نعطيكم عرس اختي ب les détails. هادي شوفوا كيفاش جاتني هايلة، حسيت روحي عروسه c'est bon. وهذه القطيفه حبيباتي حنا شريناها juste من la rue de France. خيرت la couleur هذه. شوفوا صدرت لكم الله الله، حسيت روحي هنا عروسه. شوفوا البنات مش شرط تروحي تطلعيها، كاينين اللي يحبوا يطلعوها ويخدموها باليد، هذه juste normalement بالك بال machine ولا حاجة كيما ما نفهمش في هادو الحوايج. l'essentiel شريناها من برا. le prix تاعها نسيت exact parce que عندها بزاف، même la qualité تاعها والقماش تاعها واقف ومليحه. وكامل اللي قالوا لي على couleur تاع شعري باللي مليحة وعجبتكم، اني حطيت لكم فيديو بالتفصيل كيفاه درت la couleur تاع شعري. الكراكو تاعها ما جانيش، جاني غير البونطالون لو ما جانيش parce que انني هزه روحي عليها، على هادي صورته لكم هكا. خيرت la couleur في ال rose clair و les perles والعدس والسمسم في ال nude. وتان التونسي ما قدرتش نلبسو parce que جاني صغير خلاه، ni la jupe ni le haut ما جاونيش للزوج. هنخليكم حبيباتي تكملوا الفيديو براحتكم. bye bye مع فيديو واحد اخر. ما تنساوش ديروا j'aime و commentaire وتابونيو. سلام.